مين ما بترفع في صبعك تتدخل تفضل. سامحني انت قلت بدوي. بدوي؟ ايه بدوي اختي مش بدوي. اي ما انت يدي فين يتغنى بالضبط؟ يتغنى في دياركم وفي ديارنا وفي ديار التونس الكل. اي ما انت العرس هكا يجي. اي العرس فيه انتم في عرسكم شنو تجيب؟ تجيبوا نانسي عجرم؟ اي مش نانسي عجرم. ما انت فما هكا جو من حسك انت تتغنى. شنو تجيبوا انت في عرسكم؟ احنا نجيبوا جيبوا طبال وزكار. شكون؟ جيبوا طبال وزكار باش يشطحك ويشطح امك وباباك وناسكم. اه ليه يذوكم في وسط الفرقه مال يضربوا على الطبله وكذا. طبال وزكار معناها فن بدوي. يسمى فن بدوي طبله ولا زكره فن بدوي. اي وانت تبدا تغني هكيكا ويبداو عاملين جو. اي عاملين جو والناس الكل تشتغل. وسنعيش حسسني مين كاينك مش توصيه. لا انا توصيه ما نجمش عليك انا فما هاش فسر لك. هاش توصيه ممكن. بدوي هو هاش فسر لك علاش خاطر فما معناتها انواع نتاع شنو يتسميهم هما؟ والله مش عارف. اي معناها هكيكا ما نفهمهمش معناتها وظاهر انت. انا نفهم كل شيء. ما بدوي تحب نانسي عجرم تحب شيرين تحب احنا الجو هذاك ما فيش معنا في البلاد نختي. اي تغني في العروسات هكا نغني في العروسات. سامحني في البلدان الداخليه في العرايس الحجبه والحطابه. انا شابيه على فكره في تونس الكل. الساحه هذه كبيره تبدا والعباد تنشق والمرات تتجلى يبداو يغنيو في الاغنيه هذا والصناعات بجنبهم والزكار والطبين ويبداو يغنيوا الاغنيه هذايا اللي اسماعيل حطاب تشهر به وعمل القافله تسيب برنامج بدا سنوات في الاذاعه. ممكن ماهيش تونسيه. دونك التونسي تونسي هو الفن الشعبي موجود في المناطق في المناطق مشكل معناها داخل في الفن الشعبي. اي بيان سور تبع الفن الشعبي. دونك اما مينا ما تسمعش ما تعرفوش مينا اصلا. انا نسمع قدر جبت لك مينا فنانين من رمضان لتوا ما عرفتش. راني قاعده نتعرف على الانواع نتاع. كيفاش تعرف؟ تعرف عليا انت ما قلت غني بدوي. بدوي بدوي راهو عليك راهو الناس تتفرج وتقول لي بدوي معناها فما فنانين كبار. شنو هو؟ عليك راهو. اي هو شنو؟ انا من حق ما نعرفش اسمه بالضبط. علاه ما تعرف؟ معناها انت علاه ما نعرفش؟ انا مش مطالب باش نعرف. اما انا مش معناتها انا راني توا قاعده نكنتر فيك ولا قاعده معناها فكر على روحك مش عليا. لا معناتها انا دور حب نفهم. معناتها انت واحد كي يجيك يحب يفهم ما تفسرلوش. انا نفسر لك انت شاب بدوي. اي بدوي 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 ويبداو هكاك على ريسيت ويتشاطحوا عليه وكذا. انا القط باهي ترى زيد اسمع وتعلم. اسمع مزيكا ما انت تسمع بدوي. انا ما نعرفوش ما حسيته موال معناتها بعدها يبدا يغني. المره الجايه وقت نجيب فرقي تو الناس الكل نشوفها تشتح ولا ايش. تو تشتح تو نجيب المره الجايه موال وبعدها تبدا تغني. اما انت عندك اغنيه مزيانه اسمها